السلام عليكم حبوباتي، السلام عليكم غالياتي. واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم ملاح وفي احسن حال. مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو تاع نهار اليوم راح يكون رد اميره عمري على الانسانة اللي versات من عندها توزيعات العروس وتانولات. المهم هنا كان هذا هو ردها. المهم الإنسانة اللي راهي تقول باللي أنا سرقتها هي حابة دير بيا ال buzz، هذا ما كان على بيها تحط زعما أنا درت طلبية إيه وأكدتها وقلت لها واش ديري لي وخيرنا les modèles وخلاص. موراها قالت لي verser لي باش نبدا نخدم لك. انا كنت مع توجاد تاع العرس ما versيتش، ودوك تشوفوا كل شيء مورا هذا ال story. قالت لي verser لي باش نبدا لك، ما versيتلكش، انا في بالي ما بديتيش. موراها عيطت لي قالت لي معليش خلصي في الصاله. قلت لها OK. من بعدها قلت لها شوفي عندي فكرة من بعد نعيط لك. قالت لي ما تطوليش عليا، ما عندناش بزاف الوقت، كوني مرا وخرجي هذا التسجيل. انا ما عيطت لها، ما قعدت لها، ما versيت لها. انت علاش تروحي تخدمي في طلبية محلات تلعبيها مسكينه باش الناس تتعاطف معاك؟ قلت لك عندك دوك نعيط لك، قلتي لي باش نبدا نخدم، ما كاش الوقت، تسمى كنتي مازال ما بديتيش. شفتيني ما عيطلكش، ما ديريش اختي الطلبيه. هذا هو كان رد الاميرة عماري على الانسانة اللي versات عليها. ودرك تشوفوا ثاني les stories اللي هضرت معاها. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم ملاح، ان شاء الله كامل راكم متهنيين وبصحه جيدة. مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو تاع نهار اليوم راح يكون رد اميره عمري على المخلوقه اللي versات من عندها توزيعات العروس، واميره بطلت ما داتهمش من عندها. هنا كانت الاجابة تاعها ما versيتلكش معناتها annulé. انتي قلتي لي ما تversيش طلبيتها annulé، كي جات فيا ما versيتش، لا نخدم لك والا ما ديتيهاش، سما انتي سراقه وطايحه، توكلي في ربي على اساس عرسي حبس بلا بيك. راكم تشوفوا باللي ما كنتش نجاوب فيها واش معناتها، ياك كانت مازال ما بداتش، مادام ما كنتش نجاوب فيك معناها مانيش حابة. قعدتي تحرقي عليا التليفون، رفدت عليها قالت لي معليش خلصي من الاول verser من بعد خلصي في الصاله. كي قالت لي هكا جرحتني، مادام ما versيتلكش مانيش حابة، علاه تعيطي لي تقولي لي خلصي. من بعد قالها OK، قلت لها درك نعاود لك. قالت لي بس نبدا ما كاش الوقت، ما عاودتلهاش. يعني أميرة كانت مشغولة بالعرس على بها ما ردتش عليها، وهو هنايا صرا سوء تفاهم بيناتهم، على بها الأخرى وجدت الطلبية، وهذه أميرة عماري ما كانتش يعني مdécidée تديهم. هذه هي الحكاية اللي بيناتهم. وهنا راهم يتكلموا مع بعضهم على ال versement. قالت لها ما versيتلكش معناتها annulé، انتيا قلتي لي ما تversيش طلبيتها annulé، كي جات فيا ما versيتلكش، لا نخدم لك والا ما ديتيهاش فيا، سما انتي سراقه وطايحه توكلي في ربي على اساس عرسي حبس بلا بيك. راكم تشوفوا باللي ما كنتش نجاوب فيها واش معناتها، ياك كانت مازال ما بداتش، مادام ما كنتش نجاوب فيك معناتها مانيش حابة الطلبيه. قعدتي حرقتي عليا التليفون، رفدت عليها قالت لي معليش خلصي في الاول verser من بعد خلصي في الصاله. كي قالت لي هكا جرحتني، مادام ما versيتلكش مانيش حابة، علاه تعيطي لي تقولي لي خلصي. يعني اميره ما versاتش لهذه المخلوقة اللي دارت عليها التوزيعات العروس، وهي شافتها باللي أميرة ما versاتش، تقول لك بالك راهي ماهيش قاعدة، خلي أنا نخدم لها الطلبية وبعدها يفرج ربي تخلصني بعقلها. هنا صرا سوء تفاهم، هي قراتها زي والأخرى قراتها زي، وصرا مشكل بيناتهم، الأخرى خسرت وأميرة بطلت ما داتش عليها. وصلة بي. هذه هي الحكاية بيناتهم، ربي يعوضها إن شاء الله. وهذه اميره ربي يسعدها ان شاء الله في حياتها. وهنا حبيباتي وصلنا لنهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير، نتلاقاو في فيديو جاي بحول الله مع الجديد. اترككم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة، سلام.